شنو باغي ندير؟ باغي نقلي بالزيت البلدية، يمكن ليا؟ اجي تعرف هاد القضية ديال واش يمكن ليا نقلي بالزيت البلدية. بزاف ديال الناس تيقول لك ما خصكش طيب بالزيت البلدية، راه كتولي مسمومة. كيفاش وعلاش؟ الزيت البلدية فيها 99% ديال الدهنيات، فيها واحد الحمض الدهني غير مشبع سميتو ال oléique acide. يعني هذا الحمض الدهني اللي فيها اللي هو الاوميغا 9 اللي هو ال oléique acide اللي بنسبة تقريبا ديال 70% كيصبر لدرجة الحرارة، وبالتالي فيمكن ليا نطيب بالزيت البلدية. ولكن بلاتي بلاتي، ما تزربش، تبقى غتسكرولي، بلاتي. درجه الحرارة ما خصهاش تطلع بزاف، خصها تبقى ما بين 190 درجه حتى 210 درجه. يعني خصني نطيب بالمهل، ما نقليش بالزيت البلدية، ولكن نقدر نطيب. وباش غنطيب صديقي وصديقاتي، احسن حاجة في الطياب بشوية صديقي الطاجين. والزيت البلدية ديالك ما كتاثرش بزاف، كينقصوا شي شوية ديال مضادات الاكسدة، ولكن تتحافظ الزيت البلدية ديالك على بزاف ديال المزايا الصحية. وبالتالي فال smoke point ولا نقطة الدخان ولا درجه الحرارة اللي كتحرق فيها الزيت البلدية طيب بشوية وما تفوتش 190 حتى 210. وبالتالي القليان ديال الماكلة بالزيت البلدية ما يمكنش، ولكن الطياب على المهل بالطويجين يمكن. معلومة خفيفة ظريفة بغيتك تبارطاجيها مع صحابك كاملين، واكي عاون ربي.